مرحبا، كيفكم اليوم؟ اليوم بدي اعمل القشطة. هذه فينا نستعملها لعدة حلويات وللقطايف ولكل شيء يعني انتم بتحبوه. يلا نعمل القشطة، نشوف على طريقتي انا. اوكي هنبلش شوية حليب هون، بس حنعمل شوي. هلا بنحط هذه الحليبات على النار، بننطر لمنا، ما بنخليهم يغلوا، بس يسخنوا منيح منيح. بدنا نحط لهم الخل. اوكي ننطر ليسخنوا لحد الغليان، يعني ما يغلوا. اوكي سخن عندي هون الحليب، هحط له ربع كوب من الخل. شو الخل اللي عندكم؟ فيكم خل تفاح، خل عادي، هذا خل ابيض انا حطيت. هذه القشطة اللي نحن عايزينها. شايفين كيف؟ هذا اللي نحن عايزينه. بدي يكون حليب كامل الدسم. اوكي هو الحليب اللي عندي انا مش كامل الدسم، لان انا فيش استعمل كامل الدسم لإلي، بس كامل الدسم بيطلع اكتر فيهم يعني. بس هي هلا هون حط شوية حليب هون جن. ملعقة ونص نشا، بنحركهم احلى ما يجمدوا. وهلا بنضيف عليهم ملعقة من السميد الناعمة. بنضلنا نحركهم ليشتدوا، ما بنشيل ايدنا عن الطنجرة لانه بكتل. بدنا مستمرين بتحريكهم هيك. هلا بلشت تشتد عندي، شايفين كيف؟ بدي اياها تشتد اكتر شوي، تخلوها تغلو شوي، بس ما بتشيلوا ايدكم منها الطنجرة. شوفوا كيف صارت، يعني للكوب حليب جات انا زدت عليها ملعقتين كبار، ملعقتين سميد ناعم وملعقتين نشا. اوكي بتخلوهم يغلوا. شايف كيف صارت عندي؟ اشتدوا. اوكي هلا نطفي عنه. اوكي هلا لكم كيف صارت هون. حطها هون مشان تبرد. اوكي وهذه القشطة اللي طلعناها.
ريشة تنفق منها. هلا انا ما بحط لها سكر لانه طبعا لما بنعمل الحلو بدنا نحط عليه القطر، بس انا بحب طيبها شوي. عندي شوية عسل تعطيها هيك طعمة. اوكي كيف كمان اذا بتحبوا انتوا الفانيلا فيكن تطيبوها بشوية فانيلا. انا بدي احط لها بس شوية فانيلا، فيكن تحطوا لها مع زهر مع ورد شو ما انتوا بتحبوا، بس انا بدي احط لها بس شوي صغير مشان الطعمة مش كتير. اوكي هلا هودي لك كيف طلعوا، اذا بدكم اياهم يكونوا احسن شوي يعني مثل ما يطلعوا خلكم شو نزيها. اوكي هيك كيف صارت. هلا بس تبرد هي بدها تجمد، وهي هي القشطة فينا للقطايف لشو ما بدكم انتو القشطة فيكم تستعملوها. اوكي هلا انا بدي اكلها هيك فيكم تاكلوها كمان شوية جوز على وجهها او شو ما بدكم انتو، فيكم تحطوا لها فستق حلبي شو انتو بتحبوا فيكم تزينوها. هلا بدي احطها انا بالبراد وفيكم تاكلوها هيك كثير طيبة، طيبة كثير. بعدها سخنة. هلا بدي اعمل شوية قطايف ان شاء الله نحشيهم بالقشطة اللي عملناها. عندي كوب ونص من المي، مي عادي يعني لا باردة كثير ولا شي، مي على حرارة الغرفة. عندي كوب من الطحين بدي اضيف عليهم ملعقتين بيكنج باودر، خلاط شوفوا كيف بتصير. طبعا انا عم بعملها بطحين اسمر، ما فيني اكل طحين الابيض، بس شوفوا كيف. اوكي نمشي نخبزهم مع بعض.
شايفين كيف بتصير. بس انها تعمل هيك معناتها انه زبطت العجينة. خليها على النار يعني ما تكونش كثير لا قوية ولا يعني كثير. شايفين كيف؟ شوفوا من تحت. نحط على شقفة مطبخ عشان ما تنشف. اوكي، ومنغطيهم. نعمل بعد وحدة. انا عم بعملها بطحين اسمر، بس الطحين الابيض يعني بيختلف شوي. بس في فرجيكم كيف طلعت. شوفوا محلها لك الطراوي تبعها جنة. اوكي هيك اهو. نغطيها منشان ما تنشف، عشان نستنى نحشيهم. شوفوا محلها. شوفوا محلاهم هيك الطراوي. بتشوفوها انه ما عادش فيها عجينة من فوق. شوفوا كيف هذه بتكون خلص ريدي. شوفوا من تحت دغري على شقفة مطبخ، وبتغطوها احلى ما تنشف. يلا شوفوا ما احلاهم بلدو. بس يكونوا هيك مخرمين يعني نجحت العجينة. اوكي هلا بدنا نحشيهم. عندي هون جوز. شوفوا الجوز. خليني افرجيكم. نحط لهم شوية سكر، يعني قد ما انتم بدكم سكر. اوكي شوي صغيرة لان العجينة ما فيها سكر، بس طبعا بدنا نحط لها قطر وشوية زهر عليهم. نخلطهم. اوكي نبلش فيهم. نعمل واحدة بالقشطة. هذه القشطة. نسكرها. طبعا ما بنسكرها كلها، بس هيك شوية جوز مطحون عليها بالوجه. كيف نعمل واحدة تانية قشطة.
انتوا فيكن تضيفوا عليها فستق حلبي، فيكن تضيفوا على تعملوا لها بالكاشو كمان. شوفوا ما احلاهم. هلا عندنا هون الجوز، اللي بجوز بنقليهم. بنسكرها كلها هيك اللي بجوز، وهذا بينقلوا. ما احلاها. قشطة. نعمل بعد وحدة صغيرة. بسم الله كلهم طلعوا كبار. اوكي. الجوز أنا هلا خلصهم. هلا هودي بدي أقليهم أنا، بحط عليهم قطر، وهذيك بحط عليهم قطر هن هيك يعني بدون قليل من القشطة طبعا، شي أكيد. شوفوا محلاها، شوفوا محلاها. وهذه القطايف شايفين محلاهم. هلا هذي بقليهم، وهذي بس بحط عليهم قطر. وصحتين والف عافية، وان شاء الله بتجربوها بتعجبكم. هو لونه هيك لانه انا عملت الطحين الاسمر، ما فيني اكل طحين ابيض عشان هيك. اوكي. والقشطة عملتها مع الحليب القليل الدسم. اوكي. بس ليكي طلعوا مع احلاهم. شوفوا يعني اللي ما بده يعملوا كامل الدسم فيه يعملوه، واذا لا فيكم تعملوه بهذا الحليب. فيكم بدل السكر العادي تحطوا السكر الستيفيا يعني. وانا عملت قطر هسه بحط عليهم، وبتمنى تعملوها وتجربوها وتعجبكم. وما تنسوا تروحوا على youtube.com سميحة الريسيبي، وتشتركوا بالقناة تبعولي، وتكبسوا على الجرس منشان تعملوا اشتراك، منشان يجيكم كل ما عملت وصفي بتجي لعندكم. شكرا كثير على متابعتكم، وباي باي. يعطيكم الف عافية.